بسم الله الرحمن الرحيم، أهلا بيكم. نتمنى طبعا السلامة لبعثة النادي المصري محتجزة في موزمبيق. تعرف اللاعب المصري لعب مع نادي بلاك بولز الموزمبيقي وتعادل 1-1، يعني بقى عنده 4 نقط زيه زي الزمالك 4 نقط، ولكن في أحداث حصلت في الشارع الموزمبيقي، احتجاجات، ويبدو إن في ثورة هتقوم هناك. فتم احتجاز بعثة النادي المصري في فندق الإقامة عشان يعني لسلامتها وأمانها. مش معروف حتى الآن هل هتقدر بقى ترجع القاهرة دلوقتي، هترجع النهاردة، هترجع بكرة، وهل ممكن كده تعطل مباراة الزمالك والمصري يوم الأحد الجاي اللي هي المقامة في الجولة الثالثة لدور المجموعات لبطولة الكونفدرالية. هل لو المصري اتأخر هل هيطلب تأجيل المباراة بتاعته يوم أو يومين؟ نتمنى طبعا السلامة لبعثة النادي المصري، وإنها ترجع القاهرة سالمة آمنة. الاحتجاجات اللي بتبقى في الدول الإفريقية اللي بتبقى مشكلة جدا جدا جدا. احنا كنا في كذا دولة إفريقية برضك، ويمكن اعتقد في دولة من الدول برضك حصل فيها احتجاجات وكده وتم تأخير بعثة نادي الزمالك. طبعا نتمنى السلامة ليهم، ونتمنى ان هم يرجعوا ان شاء الله القاهرة سالمين آمنين بإذن الله. طبعا ده فريق مصري ويهمنا طبعا ان هو يرجع سالم وآمن. طبعا عنده مباراة مهمة جدا جدا مع الزمالك، مباراة بتعتبر على المنافسة على المركز الأول. معروف المجموعة دلوقتي بلاك بولز عنده نقطة وأنيمبا عنده نقطة، والزمالك عنده 4 نقط والمصري عنده 4 نقط. وكل يمكن المصري والزمالك متساويين في كل حاجة. هيبقى المباراة فاصلة إن شاء الله. المباراتين الجايين دول هم فعلا زي ما جوميز قال إن هم هيحددوا مين بطل المجموعة أو مين اللي هيصعد، مع إني أتوقع إن شاء الله هيوصل الزمالك والمصري، هيوصلوا بإذن الله تعالى لدور الثمانية لبطولة الكونفدرالية هذا الموسم. وده شرف لينا ان فريقين مصريين يوصلوا لبطوله الكونفدراليه. نيجي لنادي الزمالك واخبار نادي الزمالك. يمكن مش عايزين نقصوا على محمد عواد، اخطا امبارح في الهدف الاولاني، ولكن في نفس الوقت برضه محمد عواد احنا كلنا اشدنا بيه كتير جدا جدا. محمد عواد حارس كويس، حارس متميز، حارس وافي، حارس مخلص، ملتزم. راجل قعد سنه كامله واكتر ما بيلعبش، ما اتكلمش، ما عملش مشكله، ما قالش عايز امشي. كان ملتزم جدا في التدريبات. يمكن الراجل هيعتمد عليه. الراجل نفسه قال لك ده خطأ فني، ووارد ان هو يحصل من اي حارس مرمى ان يحصل منه اي خطأ فني، مفيش اي مشكله خالص بالنسبه لمحمد عواد. ولكن محمد صبحي ما نعرفش مشكلته ايه بالظبط، ازمته ايه بالظبط. يعني محمد صبحي مره ظهره بيوجعه، مره رجله بتوجعه، مره مش عارف ايه. يعني ما اعرفش هل محمد صبحي مش عاجبه ان هو يقعد احتياطي، هل ان هو في مشكله ما بينه وما بين مستر جوميز، هل محمد صبحي عايز يمشي. ما نعرفش. يعني محمد صبحي كذا مرة، محمد صبحي يعني هل متمرد، هل فعلا هو مصاب؟ الحقيقة ما نعرفهاش ايه بالظبط يعني. محمد صبحي هو اللي يطلع يرد بقى على نفسه. لو هو عايز يكمل في نادي الزمالك، معروف ان هو جدد عقده، يعني جدد عقده، يعني هو موجود في نادي الزمالك، ما يقدرش يمشي الا عن طريق نادي الزمالك. ولكن انا بنصحه، يعني محمد صبحي شاب صغير وحارس كويس وحارس مميز، ولكن هو يعني يجتهد في التدريبات ويستنى الفرصه زي محمد عواد. هو راجل كبير، هو اكبر منه طبعا، ومحمد عواد صبر كتير وخد الفرصه بتاعته. محمد صبحي لازم ان هو يصبر شويه ان هو ياخد فرصته. بالنسبه لزيزو، في كلام ان هو هتبقى قاعده معاه بعد مباراه المصري المقرره يوم الاحد القادم باستاد برج العرب عشان يحسموا بقى موضوع التجديد ليه، خصوصا في ظل العروض اللي بتيجي لاحمد سيد زيزو. رغم ان في طبعا يعني زيزو يمكن موضوع التجديد ده مأثر عليه جدا، وشايفين ان مستواه مش ده مستوى زيزو اللي احنا عارفينه، مش مستوى زيزو اللي احنا شايفينه، مش مستوى زيزو اللي احنا كلنا منتظرينه منه. مش ده مستوى زيزو. زيزو في 10 ماتشات ما جابش غير جون واحد بس. فده مش المستوى اللي عليه زيزو. برضك في كلام ان في مفاوضات جاده جدا جدا مع، او مفاجاه، مع محمد شريف لاعب النادي الاهلي السابق والخليج السعودي الحالي. محمد شريف لاعب كويس ولاعب قوي ولاعب جيد واضافه كبيره جدا جدا، زي ما سمعنا من زميلنا من اخونا مدحت عبد الهادي، كابتن مدحت عبد الهادي في قناه الام بي سي، قال لك ان محمد شريف هو لعيب كويس ولعيب مميز جدا. فهل هيكون مفاجاه شهر يناير في الانتقال الشتويه؟ هنشوف ان شاء الله. بالنسبه لايجاريا خلاص اعتقد يعني يعني خطوات بسيطه جدا جدا ويكون موجود في نادي الزمالك. ونشوف بقى ايجاريا اللي جوميز وجع دماغنا عليه هل هيكون لعيب كويس، هل هيكون اضافه للفريق؟ كل ده هنشوفه خلال الفتره الجايه. شكرا.